السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم شباب، كي راكم؟ بخير على خير، هانيين، صحتكم لاباس، اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا كلكم صافا وبخير على خير واموركم هانيه والسطاج ديالكم مزيان والخدمه ديالكم مزيان، ونتمنىكم تكونوا في صحه مزيانه واموركم كلها على خير. شباب، كما وعدناكم اولا غنهضروا على الحصه اللي كانت قبل. كنا جبدنا نهضر على الباراليليزم، وقلنا بان قبل ما نهضروا على الباراليليزم ضروري و اوبليغاتوار نهضروا على حوايجات اخرين باش نقدروا نفهموا شنو هو الباراليليزم. وكنا قلنا بان الباراليليزم ما هو الا ريغلاج من بزاف ديال لي ريغلاج اللي كاينين في الطوموبيل، وهذوك الريغلاجات اللي كاينين في الطوموبيل اولا لي زونغل اللي هضرنا عليهم، لونغل دو شاس، كاروساج، لونغل انكلو، لي بير دو جونطود، لو باراليليزم، هما دي زونغل اللي بالفضل ديالهم الطوموبيل كتقدر تمشي في لا لين دروات، كتقدر تمشي مقاده وما تمشي لها، وبالفضل ديالهم كتبقى الطوموبيل ستابل، وبالفضل ديالهم كتكون القياده ديال الطوموبيل مريحه، حيت الا شي واحد فيهم كان مخسر غتمشي تولي القياده صعيبه. وبالفضل ديالهم الطوموبيل كيطوال العمر ديالها، والبياس اللي في الطوموبيل كيطوال العمر ديالو. وكنا وعدناكم بان غادي نناقشوا في الحصص اللي من جايين، غادي نناقشوا هادوك لي زونغل واحد بواحد. تري بيان. وكنا هضرنا في الحصه اللي فاتت، هضرنا على الانواع ديال لي تران غولون، تران غولون افون، تران غولون اريير، تران غولون ريجيد، تران غولون ارو انديبوندونت، وشفنا فيه الماكفيرسون، وشفنا فيه لي رو او لا سسبونسيون ا دو برا. تري بيان. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لو باراليليزم، التعريف ديال الباراليليزم، شنو هو الباراليليزم، الدور ديال الباراليليزم، شنو يمكن لي لو باراليليزم. تري بيان. وغادي نهضروا على شنو غادي يخولوا ليا لي تران غولون، شنو غنستافد منهم، شنو غيعطيوني وشنو غنربح منهم. وغادي نهضروا على لي بروبليم دو باراليليزم. وقبل ما نهضروا على لي بروبليم دو باراليليزم غادي نهضروا على الانواع ديال الباراليليزم. خليكم معنا حتى الاخر ديال الحصه، ونتمنى ان شاء الله طرق الاعجاب ديالكم وتنال الاعجاب ديالكم هذه الحصه هذه وطرقكم، وما تنساوناش من الاعجاب ومن من الاعجاب، وما تنساوناش من البارطاج، وما تنساوناش من لي كومونتير ديالكم اللي بالفضل ديالهم غادي حنا كنحسوا براسنا راه كنتحسنوا. الا كنا ما كنتحسنوش قلنا راه ما كاينش تحسن، راكم غاديين ستابل اولا راكم غادي اون ريكول. سي فري كانت عندنا شي وقيتات اللي كنا تنغبروا ما تلقاوش الوقت، ولكن ما عندنا ما نديروا، لا جهد مولانا سبحانه وتعالى، ونمشيو نكملوا لا سيونس ديالنا. كما قلنا الشباب غادي نهضروا على المحور. أول محور غادي نهضروا عليه حاليا هو كو بيرمي لي تران غولون، شنو غنستافد من لي تران غولون. وملي كنهضر على لي تران غولون الشباب راه هما لونسومبل ديال لي غو ديال الروايد وديال لا سسبونسيون، يعني لي زامورتيسور او لي غوسور اي لي بغا دو سسبونسيون او سي لامبلوكات، يعني انسي دو سويت، زائد لي سيو والسيستيم دو فريناج انسي دو سويت. هذا كامل كيتسمى ان تران غولون. شنو غنستافد منه؟ اول حاجه غنستافدها من لو تران غولون هي اون بون ستابيليتي دو فيكول اون لين دغوات كوم اون فيراج، يعني غنستافد من واحد ستابيليتي اكسيلونت في المومون اللي تيكون الطوموبيل غادي في لا لين دروات، اولا حتى الا كنت داير في الفيراج، حيت بلا بيه اولا الا كان عندي شي مشكل في التران غولون في الفيراج غنلقى مشكل، وحتى في لا لين دروات غادي نلقى ان بروبليم. تري بيان. دوزيام شوز اللي غنستافد منه هي اون بون ديريجيبيليتي كيل كو سوا لو بروفيل دو لا روت اي لا شارج دو فيكول، تيعطيني الامكانيه باش نتحكم في الطوموبيل بواحد الطريقه رهيبه، واحد الطريقه ممتازه، كيف ما كانت الطريق وكيف ما كانت لا شارج اللي هاز انا على الطوموبيل. troisième chose اللي غنستافدها منه une réversibilité او la réversibilité limitée pour limiter les réactions des roues vers le volant، يعني ان الرويضه حتى الا ضربت في شي حفره ولا ضربت في شي حجره ما كترجعش هي ليدي وتجيني الضربه في كتافي اولا نحس بالضربه، لا، كي امورتي وكيمتص هذاك الشيء كامل، دوك الصدمات ودوك الضربات اللي تيكونوا في الطريق. اتفقنا الشباب؟ لا كاتريام شوز دابا، la quatrième chose اللي غنستافد منه une réversibilité suffisante pour faciliter le rappel et la maintien des roues en ligne droite، يعني واحد الحاجه اللي مهمه بزاف كنستافدها
من لي تران غولون هو انني ملي كندور في شي فيراج اولا ملي ما كنحتاجش انني نرجع الديريكسيون بلاصتها، هو راسو يرجع الفولون دو ديريكسيون لا لين دروات وتشد لا لين دروات. كاين شحال من واحد فينا مسكين تيكون يلاه بدا يسوق اون فوا كيدور في شي رونبوان ولا كيدور في شي بلاصه كيبقى يحاول يرجع داكشي الفولون بلاصه. لا، الا كانت عندك لي تران غولو مزيانين والباراليز مزيان وكلشي مزيان راه الفولون غترجع لبلاصتها بوحديتها تشد لا لين دروات. دابا الشباب غادي نمشيو نهضروا على لو باراليليزم. افيكتيفمون شنو هو هاد لو باراليليزم؟ الا شفتوا الصوره اللي قدامكم دابا شنو فيها؟ تلاحظوا بحال واحد الطوموبيل فيها دو غو وكاين واحد المسافه ا وواحد المسافه بي. هذيك المسافه ا و بي بيناتهم اختلاف، وعندي هنا واحد لونغل الفوق واحد الزاويه وهنا واحد الزاويه بيناتهم اختلاف كذلك. حنا غنفهموا علاش هذا الاختلاف وكيفاش شنو الدور ديالو. تري بيان. لو باراليليزم définition ديالو. Le parallélisme correspond à l'angle formé par la projection des roues au sol et l'axe longitudinal de la voiture. هذا تعريف الناس اللي باغيين يقراو، اللي قارين. اما الناس اللي ما قارينش ما يحمقش راسو باش يحفظ هذا التعريف، يسمع. شنو هو الباراليزم؟ الباراليزم هو هذا اللاكس هذا لا بروجيكسيون في لا لين دروات ديال لي غو، متفقين، مع لاكس ميديان ديال الرويضه. اللاكس ديال الرويضه هو هذا، واللاكس ديال البروجيكسيون ديال الطوموبيل هو هذا. هاد لونغل اللي تيكونها هنايا هي اللي كتسمى لو باراليليزم. كاع الطوموبيلات فيهم لو باراليليزم، كلهم الرويضات ما غاديينش نيشان، متفقين. كلهم عندهم واحد لونغل انكليني بواحد لونغل اللي هو لونغل راه بسيط. راه هنا تيبان لك راه الرويضه متكيه بزاف ولكن هو ماشي حتى ديك الدرجه. لونغل هو بسيط بزاف، حنا نهضروا عليه. تري بيان. Tous les angles de la géométrie sont mesurés en degrés et en minutes. متفقين. دابا هادوك لي زونغل اولا الزوايا ديال الطوموبيل كيتعبروا يا اما بالدقيقه ويا اما بالدوغري ديال الزاويه، متفقين. والدوغري ديال الزاويه دوغري واحد، يعني حنا كنعرفوا بان الدائره فيها 360 دوغري. هذاك الدوغري واحد فيه 60 سكوند، يعني الا قسمناه على 60 مينوت، الا قسمناه داك واحد دوغري قسمناه على 60 كيعطيني 60 مينوت. متفقين الشباب؟ تري بيان. لو باراليليزم peut être exprimé de deux façons. هذاك الباراليليزم نقدروا نعبروا عليه بجوج طرق اولا بجوج ديال لي ميثود. الاولى هي سو فورم دو فالور اونغولار، يعني بواحد الطريقه اولا واحد الفورما زاويه، بواحد نعبروا عليه بالزوايا والعدد ديال الزاويه. الطريقه الثانيه هي سو فورم دون ديفيرونس اونتر دو كوت ا اي بي. الطريقه الثانيه هي الفرق اللي كاين بين هاد لاكوت ا ولاكوت بي، يعني كنحسبوها بالمتر بالمليمتر اولا باللي سنتيمتر. متفقين الشباب؟ تري بيان. لي تيب دو باراليليزم. دابا نهضروا على لي تيب دو باراليليزم. احنا عندنا هنا جوج ديال الشيمات، هاد الشيما هادي وهاد الشيما هادي. الا لاحظتوا راه ما تيتشابهوش، هنا عندي الرويض مسدودين وهنا عندي الرويض مفتوحين. تري بيان. سي لي نيجاتيف اون بارل دوفيرتور. الا كان عندي هاد الباراليزم في هاد الشكل هذا واحد الطوموبيلات في هاد الشكل هذا كنسميوه باراليليزم نيجاتيف اولا كيتسمى اوفرتور. باراليليزم اوفرتور. متفقين الشباب؟ وغالبا هاد الطريقه هذه كتكون في الطوموبيلات اللي كتكون بروبولسيون، وحنا هضرنا على البروبولسيون في لي سيونس اللي هضرنا عليها في الموديول ديال كاركتيرستيك دان فيكول، وقلنا البروبولسيون تنقولوها للطوموبيلات اللي كيكونوا عندهم الدفع بالرويض للوراء، هما كنسميوهم بروبولسيون. متفقين الشباب؟ نمشيو نشوفو سي لونغل اي سوبيريور ا 0 دوغري. الا كان هاد لونغل هذا كبر من 0 دوغري كيتسمى بوزيتيف. اون بارل دو بانسمون. الا كان عندي الباراليزم هكا كيتسمى بانسمون. وفين تلقاه في الطوموبيلات اللي اتراكسيون افون، الطوموبيلات اللي كيجروا بالرويض القداميين كيتسموا اتراكسيون افون. تري بيان. ديما نلقاو في لي ديفو دو باراليزم اولا دابا نهضروا على لي ديفو دو باراليزم، المشاكل ديال الباراليزم اولا لي بان دو باراليزم. تري بيان.
Un déréglage du parallélisme se traduit par une usure symétrique de la bande de roulement des pneumatiques. إلا كان عندي واحد ديريغلاج في الباراليزم اوتوماتيكمون غادي يعطيني، غيترجم ليا اولا غادي نعيق به فين؟ في لي زور ديال البنوات. الا لاحظتوا هاد الصوره اللي قدامكم، واش البنوات مكولين اولا ماشي مكولين؟ تلاحظوا بان البنوات مالهم مكولين من واحد لو كوتي. تري بيان، غنشوفوا وقتاش كيكونوا مكولين في هذاك لو كوتي. ترو دوفرتور، حنا هضرنا على جوج ديال الباراليزم، كاين بانسمون وكاين اوفرتور. الا كانت عندي ترو اوفرتور يعني الرويض محلولين بزاف، اش يكون عندي؟ Si le véhicule présente un excès d'ouverture, les pneumatiques seront usés sur leur bord intérieur. إلا كانت الطوموبيله فيها ترو دوفرتور يعني الرويض محلولين بزاف، غيتكالوا من الجناب الداخلانيين. إلا كانت عندي الطوموبيل ديما كتاكل البنوات من الداخل، كنعرف بانني عندي ترو دوفرتور، الرويض محلولين بزاف. ولا كانت عندي رويضه وحده اللي كتكل من الداخل، نعرف بان الرويضه محلوله بزاف. ولا كان عندي بجوجهم تيتكالوا يعني عندي فيهم بجوجهم لو بروبليم. متفقين الشباب؟ تري بيان. نهضروا على ان اوتر ديفو اولا ان اوتر بروبليم. هنا كنهضروا على ترو دو بانسمون. بما ان عندي ترو دوفرتور غتكون عندي ترو دو بانسمون. حنا ما كنهضروش على لوفرتور مقاده والبانسمون مقاده، نو، كنهضروا على لي بروبليم لي ديفو. ترو دو بانسمون شنو غادي يعطيني؟ Si le véhicule présente un excès de pincement, les pneumatiques seront usés sur leur bord extérieur. إلا كان عندي الرويض مزيرين بزاف اولا مسدودين بزاف، غادي يتكالوا ليا من الجناب من لي كوتي اكستيريور او من لي بور اكستيريور، من الجنابين البرانيين غيتكالوا بزاف. متفقين الشباب؟ كما كيبان لكم في الصوره، الا لاحظتوا بان هنا البنو مكون من هاد لو كوتي اكستيريور. تري بيان. هذا فيما يخص لي ديفو دو باراليليزم. نهضروا على ان اوتر ديفو ديال الباراليزم. قلنا عندنا جوج، ترو دو بانسمون، ترو دوفرتور، وكلهم عندهم المشاكل ديالهم. تيعطيونا ليزور بريماتوري دي بنو، يعني تآكل قبل الوقت ديال البنوات. تري بيان. الا لاحظتوا في هاد الشيما هادي اللي قدامكم دابا، شنو عندي؟ عندي 4 غو نورمالمون خصهم يمشيو في هاد لاكس هذا، اكس دو سيميتري اولا محور التماثل. تري بيان. ولكن هنا عندي واحد الرويضه اللي فيها مشكل. الرويضه مالها؟ الرويضه اللي عندها الباراليزم ديالها ني با كوريكت، متكيه لداخل. هذيك الرويضه اللي متكيه لداخل شنو غدير ليا؟ غتبقى ديما تدفع الطوموبيل في هاد لاكس، اكس دو بوسي، غتبقى ديما تدفع الطوموبيل تمشي في هاد لاكس. شنو كنسميو هاد البروبليم هذا؟ تيراج دان كوتي سوا غوش او دغوات. الطوموبيل غتبقى تجرني، غتجر سوا اليمين اولا تجر اليسار. وقتاش غتجرني؟ غتجرني الا كان عندي ان بروبليم دو باراليليزم. شنو هو دو بروبليم دو باراليليزم؟ الا كانت رويضه من بين هاد الرويض ديريغلي، يعني وحده مزيره اكثر من وحده اولا وحده محلوله اكثر من الاخرى. وكنهضروا على الباراليليزم سواء كان افون اولا كان اغيير. متفقين؟ تري بيان. L'axe de poussée doit être superposé à l'axe de symétrie du véhicule. هاد لاكس ديال البوسي اللي بالاحمر خصو في النورمال يكون متطابق مع لاكس دو سيميتري باش الطوموبيل تمشي في لالين درواز ديالها. الا كان عندي ديفو فيه اشنو يوقع ليا؟ جو في رولي اون كراب، غادي نرولي بصعوبه، غادي ديما الديريكسيون بقات تعييني في واحد الجهه، بقى نحس براسي بحال كندير واحد المجهود باش نشد الطوموبيل في لالين درواز. شحال من واحد كيضرب واحد 100 كيلومتر ولا 200 كيلومتر كيحس بان كتاف واحد الكتف من كتافو طايح عليه. علاش؟ لانه ضرب تماره بزاف في لا كوندويت. تري بيان. دوزيام شوز، الا كان عندي هاد لي زاكس ني با سوبربوزي اولا ني با سيميتري، اش غندي؟ لو فييكول غيولي انستابل، غيولي الفييكول ني با ستابل، ما يبقاش مستقر. الطوموبيل تبقى ديما كتجرك لواحد الجهه. تري بيان. اون بلوس غيعطيني لي زور بريماتوري ديالاش؟ ديال البنوات. غيولي البنوات بلاصه ما يضربوا 60000 غيولي يضربوا يلاه 20000 اولا 30000 كيلومتر. تري بيان. شباب، بعد ما سالينا من الفيديو كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا منه، خديتوا ديزانفورماسيون. حاولت ما امكن نختصر ونزرب بزاف باش ما نشدش لكم الوقت بزاف،
وكما كنتمناكم تعاونونا وتعاونونا بالبارطاج ديالكم كما ديما وباللايكات الله يرضي عليكم ولي كومونتير ولي كيسيون. اي واحد عنده شي كيسيون يسولها كنا عارفين غنجاوبوه، ما كناش عارفين غنسولو غادي نجاوبوه في الكومونتير ديالو. وتبارك الله عليكم. تشاو.